الحال مرحب مرحب. Bonjour, j'espère que vous allez bien avec le mois de Ramadan. Pour moi, alhamdoulilah. Donc aujourd'hui, on se trouve pour un nouveau vlog. Lyoum, on a décidé de sortir un peu parce qu'il fait super beau avec un rabi' Allah magnifique. Alors on a visité 3 endroits. Des endroits, c'est vraiment magique. Le premier endroit, c'est le galop romain. Le deuxième, c'est Fourvière, où il y a l'église Lekbira et on peut voir les Yankem la Melfoug. Et le dernier endroit, c'est le parc des hauteurs. Alors, je vais vous laisser avec la vidéo et on se trouve juste après. Alors, on se trouve juste après. Je suis rentrée chez moi et je vais partager avec vous une recette de pizza magique اللي vraiment نحبوها وهذه راح نديرها للفطور ان شاء الله وسهله خلا. Donc ما عليكم غير تكملوا la vidéo. Et juste avant de نبداو la recette, donc n'hésitez pas à abonner à ma chaîne كان مازلتوا ما abonnez-توش. Donc ما تنساوش d'activer la cloche et liker la vidéo et laissez-moi un petit commentaire ou partager la vidéo et merci à vous. Alors pour la recette تاعنا واش نحتاجو عندنا نص كعبة بصل مقصوصة رقيقة كيما هكا
الثوم aussi مقصوص رقيق، دونك سا ديبون لا كونتيتي اللي راح ديروها. انا هنا يوتيليزيت غير شويه. عندنا دلا طوماط فريش، يعني حكمت كعبه تاع طماطم نحيت لها زراعه تاعها وقصيتها. انا يوتيليزيت لا طوماط فريش، مي تقدروا نتوما تيليزيو اللي ما عندوش يوتيليزي لا طوماط تاع لي بواط. بوغ لي زيبيس نحتاجو فلفل كحل، طن، بابريكا، فلفل ابيض، سمول داي، شويه تاع ملح. بيان سور هنايا عندنا الطوماط كونسيرف، هذه عندي دوبل كونسونطري مي انا مانيش حنوتيليزيها. هنايا عندي الهريسه، وهنايا عندي بوري دو طوماط، هدايا تاع لا مارك ايطاليامو، هدايا شريتو من عند ليدال، ما يجيش ديما مي هذه لا طوماط اللي مانيفيك. الوغ هنايا واش حكمت، حطيت البصله تاعي مع الثوم افيك ان بتي فيلي دو لويل دوليف، وخليتهم يتقلاو مليح مليح ا بتي فو بيان سور، وخليهم يتقلاو مليح. من بعد نزيد لهم المكونات الاخرى. هنا بعد ما كانوا تقلاو شويه كنت زدت لهم لي طوماط فريش مع شويه بوري دو طوماط، وخليتهم يتقلاو مليح. ابخي ما طابت لا طوماط تاعي نجيب الميكسور تاعي ونرحاها كامله حتى تبدل لا كولور تاعها، تولي هكا شويه ريحه الاورانجي. وهنا كنت زدت لي زيبيس هذوك اللي حكيت لكم عليهم، وبيان سور ما نساوش نزيدو شويه تاع هريسه، وزدت لها واحد الكاس صغير تاع الماء. نخلط كلش ونخليها تطيب على نار قليله. اي فوالا لي في بور ما صوص طوماط، راهي مانيفيك، لو غو تاعها يهبل. كيما راكم تشوفوا زدت لها شويه تاع معدنوس، وهاي لا تكستور تاعها كيما شفتوا سهله وغابيد خلاص. والله تجربوها وما تندموش. ايه لهنا البنات كنت حابه ندير الدجاج في البيتزا تاعي. الوغ عندي شويه خلاط صدرت دجاج قصيته صغير خلاص كيما راكم تشوفوا. راح نزيد له شويه جو دو سيترون، شويه فلفل كحل، لا سمول داي، كركمه، بابريكا دو، شويه تاع زنجبيل، شويه تاع ملح، شويه تاع قرفه. بيان سور عندي هاد الميلونج تاع فولاي اللي زدته شويه، هذا ميلونج تاع دجاج. كانت عندي نص تاع بصله صغيره مقصوصه وشويه تاع معدنوس. نخلط كلش مليح، جوست ابري نخليه يتقلى مليح حتى يطيب. اي فوالا بعد ما طاب الدجاج تاعي كنت نحيته دو كوتي، وهنايا كنت كملت لاصوص طماط وكملت الدجاج ودرت من صوص دو فرomage اللي كنت درت فيها شويه تحليب، شويه ملح، شويه فلفل كحل، دي كاري دو فرomage، المغرف تاع نشا. خلطت كلش حتى انعقدت لي. دوك تشوفوا من بعد واش راح ندير بها. ودركا البنات راح نعديو للاباط اللي راهي ساهله خلاص. دركا عندي 3 كيسان تاع فرينه، كاس تاع حليب، نص كاس تاع زيت ولا 4 كاس تاع زيت. انا درت غير 4 كاس تاع زيت. عندي مغرف كبيره تاع خميره ومغرف كبيره تاع سكر. الكاس تاعي وشويه ملح. الكاس تاعي اللي وزنت به يوزن 125 غرام، دونك اي كاس ديري به هذه هي المقادير. دونك شحال ندير درك حنسير الفرينه تاعي، نزيد الخميره والسكر، الحليب يكون دافي، الزيت انا درت قبيل دوليف، شويه تاع ملح، ونلم كلش بلا ما نزيد حتى قطره تاع ما ولا تحليب. اي فوالا ها هي تمت لي لاباط تاعي. نخليها ترتاح شويه ودركا نروح نخدم البيتزا تاعي. دونك كنت حليتها شويه بالقراص وحطيتها في البلا. بعد نروح نحي هذوك الزايد كامل.
بعد ما نحيت الزيت نجيب لاصوص دو فرماج اللي درتها ونديرها جوست في الحاشيه هذه كامله تاع البيتزا، دايره كامله كيما راكم تشوفوا. نعاود نقفل عليها باللابات مليح لما تخرج ليش لاصوص دو فرماج. تقدروا ديروا اي فرماج البنات، دونك تقدروا ديروا لا فاش فيغي ولا غريير ولا اي حاجه ديراها. انا درت صوص دو فرماج. بعد نزيد نعاود ننسيستي عليها افيك مي فورشيت باه نتاكد بلي ما تتحليش لاباط. نجيب المقص ونقص هكا لاباط تاعي دو كوتي باه جوست نزينها. نعاود نزيرها من الداخل كيما هكا. ننقب لاباط تاعي باه ما تطلعش. نحط لاصوص طوماط اللي درتها، الدجاج هذاك اللي درته شويه باك من في الديبي. نحط aussi une petite couche تاع فرماج رابي. زيد شويه تاع الدجاج هذاك تجي بنينه بزاف افيك هاد البولي. شويه لافاش كيغي، درت زيتون اخضر، شويه تاع كريار مقصوص، زيتون نكحل، كل واحده واش تحب تدير في البيتزا تاعها. بعد نزيد في لافان شويه تاع فرماج رابي ونروح ندهن هذوك الحواشي كاملين بالجون دوف. اي فوالا تكون وجدت البيتزا تاعي. دوكا نحطها في الفور ونعسها حتى تطيب. كما تشوفوا هاي البيتزا تاعي كانت وجدت، هذه مانيفيك، مام الزيت تاعها يشهي، وهذيك الحاشيه كامله معمره فرماج. دونك مام الناس اللي ما يحبوش الكوتي هذاك يحبوا ياكلوه كيكون معمر فرماج. فوالا كما راكم تشوفوا لاباط راهي طريه وبنينه بزاف، جربوها البنات ما تندموش. دونك فوالا لي في جيسبر كي تكون هاد لا ريسيت عجبتكم، جيسبر يكون هاد الفلوغ عجبكم. دونك نيزيتي با لايكي لا فيديو تخليو لي كومونتير، ما تنساوش تابونيو في العشان. اي فوالا هذه تكون اخر فيديو تاعي في رمضان. تهلاو في رواحكم، عواشركم مبروكه وصحه عيدكم، وان شاء الله يا ربي ينعاد علينا بالصحه والهنا. الوغ ما تنساوش تابونيو في العشان. اي ا تري بيانتو.